خليك ورا حلمك لحد ما تحققه. تشارلز بوكوفسكي كان راجل روائي وكاتب كبير. الراجل ده أمريكي من أصل ألماني. الراجل ده كان دايما بيكتب رواياته في لوس أنجلوس في الولايات المتحدة الأمريكية، وكان دايما بيكتب الروايات والقصايد عن لوس أنجلوس لأن هو كان عايش فيها. أمه وأبوه أصلهم ألمانيين، بس هو عايش في أمريكا. الراجل ده فضل يجري ورا حلمه أكتر من 50 عام، 50 سنة يجري ورا حلمه، وفضل ورا حلمه لحد ما حققه، مع إنه كان إنسان فاشل. لو عايز تستفاد من الفيديو تعال نشوف قصة الراجل ده إيه. الراجل ده كان دايما مدمن على الكحول، مدمن مخدرات. كان دايما بيشرب الخمرة، كان دايما بيلعب قمار، وكان دايما بتاع نسوان. بص، كان دايما في كل الشمال، سكك الشمال كان له فيها. الراجل ده فضل يجري ورا حلمه أكتر من 50 سنة، يكتب روايات ويكتب قصص ويكتب قصايد. كان دايما بيتهرب من سداد ديونه لأن المادة معاه كانت ضعيفة، لأن هو كان شغال في مكتب بريد. كل شغلته إن هو يجيب الرسائل النظرف بتاعت مكتب البريد، يرصها جنب بعضها كده أو يرتبها على بعضها. الراجل ده كان دخله محدود جدا جدا جدا، وفضل يجري ورا حلمه كتير كتير كتير. يعني في عز ما كان بيشرب الخمرة، وفي عز ما كان بيشرب المخدرات، الراجل ده كان بيكتب شعر وكان بيكتب قصايد. وما تتخيلش ان هو وانت بتقرا عنه دلوقتي ممكن يعني من كتر شربه للخمرة ومن كتر شربه للمخدرات انت ما تتخيلش ان هو يكون اخر واحد في الدنيا كلها ان انت تستشيره في حاجة او تستشيره في شيء او تقول له يديك معلومة. لا، الراجل ده كان دايما مدمن للمخدرات. الراجل ده بين يوم وليلة كده قام صحى الصبح فجأة قال انا عايز ابقى كاتب، عايز ابقى روائي. قرر ان هو يبقى روائي. عمل ايه الراجل ده؟ فضل يكتب روايات ويكتب في قصص. وطبعا كل ما يكتب قصة او رواية او يروح لصحيفة او يروح لمجلة او يروح لأي محرر عشان ينشر الرواية بتاعته في الجورنال او في الجريدة، يرفضه. طبعا مع الوقت ومع كل ما يروح لجريدة وكل ما يروح لمحرر يترفض، دخل في حالة اكتئاب كبيرة. لما دخل في حالة اكتئاب، كل ما يخش في حالة اكتئاب يدمن الكحول اكتر، يدمن الخمر اكتر، مع ان هو كان دايما كان عايز يبطل، او كان عايز يبقى روائي، او كان عايز يبقى حاجة كويسة. بس هو في الاساس هو انسان فاشل، بس هو حلمه ان هو يكون روائي او كاتب، او عايز يكون حاجة في دنيته. كل ما يروح يترفض، الناس كلها عارفة ان تشارلز بوكوفسكي ده راجل بتاع مخدرات وبتاع نسوان، ومعروف كده بين الناس ان هو راجل خمرجي وراجل، مع ان في اخر الفيديو هتسمع كلام كتير عليه حلو. المهم الراجل ده لما دخل في حالة الاكتئاب ادمن الكحول اكتر واكتر واكتر. دايما كان بيكتب القصص بتاعته او الروايات بتاعته على آلة كاتبة من بتاعت زمان. لو انتوا عارفين الآلة الكاتبة بتاعت زمان اللي هي الآلة الكاتبة. الراجل ده وهو بيكتب في ليلة من الليالي كده فجأة أغمى عليه. لما أغمى عليه حلم بحلم إن هو بقى شاعر كبير وكاتب كبير وروائي كبير. فطبعا لما فاق الصبح وشاف الرؤية اللي هو شافها، مع إن هو كان بيشرب مخدرات بس حلم بكده، قرر بزيادة إن هو يسعى ورا حلمه. فضل يسعى ورا حلمه أكتر من 35 سنة لحد ما وصل سن 50 سنة. لما وصل سن 50 سنة كان بيكتب قصيدة أو شعر، وجنبه واحد صاحبه أو واحد زميله في مكتب البريد اللي هو شغال فيه. فقال له في صحيفة في المكان الفلاني، تعال اما نعرض عليهم المقالات بتاعتك والروايات بتاعتك
ونشوف هو الناس دي هترد علينا وتقول لنا ايه بعد 50 سنة. طبعا لما راح قابل المحرر، طبعا المحرر زي ما قلنا الناس كلها عارفه ان عمك تشارلز بوكوفسكي راجل خمرجي وبتاع نسوان وبيلعب قمار ومضيع فلوسه على الشرب ومضيع فلوسه على القمار ومضيع فلوسه على النسوان، وما ينفعش انت هتكتب روايات ازاي وانت راجل خمرجي وانت راجل بتسكر. طبعا الراجل قال له انا ما اضمنش انت تديني الروايه بتاعتك وانا احطها لك ايه، او المقاله بتاعتك وانا احطها لك تحت كده ايه تتقري. اول الروايه ما تحط طبعا توصلك للي انت عايز توصل له، روايه. المهم الراجل ده المحرر دخل لمديره وقال له انا اراهن على عمك مين تشارلز بوكوفسكي. قال له ازاي ده راجل سكرجي وما ينفعش والحكايه والروايه. قال له لا انا اراهن عليه. المهم راهن عليه، ولما نشر اول مقاله بتاعته ديت، طبعا المقاله كانت حاجه فظيعه وكانت اول فتحه خير عليه. طبعا اتحول موظف مكتب البريد الى روائي كبير، وبعد ما مضى العقد معاهم كتب اول روايه في 3 أسابيع وبقى روائي كبير وكاتب كبير، وكل الدنيا وكل العالم اتكلم عن تشارلز بوكوفسكي. وعمل كتب اكتر من 6 روايات واكتر من 200 قصيدة، وكتب وألف اكتر من 2 مليون كتاب وباعهم في السوق. يعني 2 مليون كتاب اتباعوا في السوق لتشارلز بوكوفسكي. الراجل ده روائي كبير امريكي ومشهور جدا جدا، بس هو اصل الماني. وطبعا ده بينطبق علينا كلنا في الدنيا. انت كن ورا حلمك، اسعى ورا حلمك للنهايه وما تيأس. مع انه كان سكرجي وكان خمرجي، هو كان عنده لا مبالاه من الدنيا، بس فضل ورا حلمه لحد النهايه، لحد ما اذن اللي فوق وكانت فتحة خير عليه صاحبه بتاع مكتب البريد. فانت الخيره فيما اختارها الله، وكون ورا حلمك للنهايه وما تيأسي. وكده انا خلصت. ولو عجبك المحتوى بتاعي، لو عجبك الفيديو، اعمل لي لايك، اعمل لي اشتراك، لو في اي حاجه اكتب لي في التعليقات. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.